رد هذا الدعاء عندما يجتاحك الضيق. اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه، فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء. رب اشرح لي صدري وارح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني يا الله في مستقبلي، في راحتي، في نفسي، في أملي وحلمي.